النرويج بلاد المضايق والخلجان، وهذا الخليج يتربع على عرش ملك الجمال فيها. جرنجير مضيق فاتن عليه بلدة حالمة ويخترقها نهر وتظللهم السحب. أحيانا وجودك داخل المعلم ما يعطيك مكونات الجمال فيه، تضطر تبعد عشان تشوف الصورة بالكامل، لذلك وضعت المطلات. نودع السحاب ونهبط للجمال. وعلى المضيق الفاتن تسقط هذه الشلالات. هذا الشلال يسمى شلال الأخوات السبع، لأنه 7 شلالات بجوار بعضها، ويقابلها أيضا هذا الجمال. خليط فاخر من الطبيعة، سبحان الخالق المبدع. هذا ياخذ فيهم مغامرة بحرية. من كثر الشلالات في النرويج تصل لمرحلة تزهد فيها. يا سبحان الله، هذا الشلال وكأنه خيط من الحرير. في عام 2014 صنفت مجلة ناشيونال جيوغرافيك هذا المضيق، مضيق جرنجير، كأجمل مضيق في العالم. هذا الشلال وحيد في قلب الطبيعة، ما في مجال تشاهده إلا بجولة السفينة.